الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فيا عباد الله، شهر رمضان فرصة ذهبية للحسنات، وفرصة ذهبية لتكفير السيئات ولتكفير الذنوب، فعلينا أن نغتنم هذه الفرصة الذهبية. ويجدر بنا أن نعرف ما هي الأعمال التي نكثر في هذا الشهر، وحري بنا أن نعرف ما هي العبادات الذي نعبد في هذا الشهر ونكثر فيه. فأنا أذكر عدة أعمال الذي ينبغي لنا أن نكثر في هذا الشهر، فنسأل الله تعالى أن يرزقنا، أن يوفقنا لهذه العبادات. من عبادات رمضان أول عبادة هو الصوم. ويا عباد الله، أنتم تعرفون الصوم إيش؟ الصوم هذا مبنى الإسلام، كما ورد في الحديث عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج بيت الله، وصوم رمضان. والصوم عبادة خاصة في هذا الشهر. ورد في الحديث النبي عليه الصلاة والسلام يقول: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. فلا بد لنا أن نواظب على الصوم. والعبادة الثانية هي التراويح. التراويح هذه العبادة مختصة لهذا الشهر، كما ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله تعالى فرض لكم صيام رمضان وسننت لكم قيامه. والتراويح روى إمام ابن أبي شيبة رحمه الله في كتابه مصنف ابن أبي شيبة، فيقول عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى 20 ركعة والوتر، وهذا في رمضان. والعبادة الثالثة كثرة تلاوة القرآن، كثرة قراءة القرآن، لأن القرآن والرمضان لهما مناسبة خاصة، لأن القرآن أنزل في هذا الشهر، والنبي عليه الصلاة والسلام يتلو، وأصحاب النبي عليه الصلاة والسلام يواظبون ويكثرون التلاوة في هذا الشهر. فروي أن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنهما كان يتلو القرآن في كل يوم مرة. وكان محمد بن إدريس الشافعي رحمه الله الذي من أجل فقهاء الأربعة، كان الشافعي رحمه الله تعالى يختم القرآن في رمضان 60 مرة، أي في كل يوم مرتين. فلذا نكثر تلاوة القرآن. والعبادة الرابعة هو الدعاء. فلا بد لنا أن نلح ونتضرع في الدعاء، فندعو الله تبارك وتعالى. فالله تبارك وتعالى يقول: إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: الدعاء مخ العبادة. دعاء إيش؟
مخ العبادة، أي فحوى العبادة وزبدة العبادة. وخاصة الدعاء وقت الإفطار، كما ورد في الحديث: ثلاثة لا ترد دعوتهم: الصائم حين يفطر، والإمام العادل، ودعوة المظلوم. والعبادة الخامسة هي استغفار، فعلينا أن نستغفر كثيرا، فورد في الحديث: طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. فيا أيها الأحبة الكرام، فيجدر بنا أن نكثر في هذه العبادات الذي ذكرت أمام ساداتكم، والعبادات أخرى كذلك الذي أنتم تطالعون وتقرؤون في كتب آخر. وكتب أستاذنا متكلم الإسلام محمد إلياس قمن حفظه الله تعالى، الذي يشار إليه البنان وعلى صيته في الآفاق، ألف كتابا وسماه رمضان المبارك الفضائل والمسائل، ألف في الأردية. فأنتم تطالعون هذا الكتاب وتستفيدون منه. فنسأل الله تعالى أن يوفقنا للأعمال الصالحة، وأن يرزقنا عبادات، أن يرزقنا بركات هذا الشهر، ولا تحرمنا أجره.